خاصك ضروري تتصل بهم باش يفاليديو. C'est le même principe على 2Checkout. علاش؟ C'est tout à fait logique, tout à fait légitime. ما يمكنش une société اللي كت assurer لك ال paiement تجي انت تزيد un produit في ال site بلا ما تشوفو هي، ولا درت انت un produit illégal. كيفاش un produit illégal وكيدوز على ال paiement ديالهم هما؟ واش انت تخيل راسك بانه داير شركة كدوز ال payment gateway، كدير نتايا كتسهل على الناس ال paiement، ويجي واحد يبيع un produit illégal ب la solution ديالك؟ الحماق هذا. والله الله، توكلنا على الله، نبداو. زوين هذاك العنوان، nouveau gateway مغربية ديال اللي كنا كنساينوها كاملين. شو مابقاوش معذبين مع الدولار، مع ال PayPal ومع التبرزيت الكحل ديالو. Peut-être يكون شي واحد فيكم déjà عنده l'information ما بغاش يقولها، يمكن شي ناس راهم سولو. انا درت لك dédicace الحاج، ما بغاوش يعطوا l'information حتى تاكد. المهم الا كنت غادي نعاود ولا كانت déjà تكتبات سمحوا لي، parce que انا ما رانيش كنقرا بزاف داكشي اللي كيتكتب في ال groupe. Mais bon، l'information هادي c'est sûr حيت قلبت عليها ولقيت بانه كاينه وغادي تكون عما قريب. Donc parmi les نبدا ولا بلاش، ولا نديرو مازال شوية suspense؟ واخا نزيد نصبر واحد 2 دقائق de plus، 2 دقائق غير باش اللي باقي ما التحقش يلتحق، peut-être غادي تبان للناس ومن بعد نبدا. Entre-temps كيفاش راكو دايرين مع ال blocage اللي راه عند الشينوا؟ كيفاش راكو دايرين مع عيد العرش ديال الشينوا؟ لا اخويا، ما نتكلمش انا على 2Checkout، لا ما كنحملش هذيك السمية ديال 2Checkout، كنحملهاش. غادي نتكلم غير على هاد la solution اللي غادي نتكلم عليها دابا وغنقطع عليكم هاد ال live، ما عندكم ما ديروا بيا من بعدها. Donc كيف كتعرفوا، ندير واحد ال petit résumé بالنسبة للناس اللي ما عارفينش le système ديال ال payment gateway في المغرب، comment ça se passe. عندنا le Centre monétique interbancaire، كتعرفوا CMI، CMI. Donc le Centre monétaire interbancaire هو la seule، خلينا نقولوا société، c'est la seule entité اللي كاينه في المغرب واللي عليها كيدوزو les paiements كاملين، كاع les opérations ديال ال e-commerce و les opérations interbancaires كيدوزو على ال CMI. كاين ال monopole، بمعنى كاين un monopole، هي الشركة الوحيدة اللي خدامه او le centre، le seul centre اللي كيدوزو عليه les transactions. Donc هو اللي كيدير la régie، ولكن entre-temps كاينين des sociétés اللي كيبروبوزيو des méthodes de paiement، ce qu'on appelle payment gateway، منها Maroc Telecommerce ومنها une société اللي سميتها Payzone، Payzone.ma. Alors Maroc Telecommerce راهم عاد عايشين في العصر الحجري، مازال كيعتقدوا بانهم هما اللي monopoliser le marché، ما كيسوقوش. اتصل بهم في التليفون 10 20 مرة ما كيرد عليك حتى شي واحد. On s'en fout de toi et de ce que tu es et de ce que tu représentes، بمعنى ما كيسوقولكش، عيط لهم تتشبع ما يردوش عليك. وهذا هو voilà، Maroc Telecommerce zéro zéro. Entre-temps un coup de téléphone la société Payzone، ادخلوا Payzone.ma، un coup de téléphone Payzone غيجيبوكم sur place، ترت ترت، vous avez la réponse. Payzone خدامين actuellement باش انتيغريو la plateforme ديالهم، باش انتيغريو la solution ديالهم في Shopify d'ici 3 semaines. غنقولوا حنا نزيدو لهم واحد une semaine من عندنا شهر. Donc au bout ديال un mois غادي تكون la solution disponible sur Shopify. C'est une bonne nouvelle، c'est une bonne nouvelle quand même، ça reste لانه خاص شوية ديال les détails تكونوا عارفينهم. Donc عندكم un payment، un gateway payment marocain اللي غادي يكون disponible ان شاء الله من هنا على شهر maximum، على حساب les techniciens ديالهم اللي راهم خدامين على هذا الشيء هذا. في la dernière fois فاش عيطت لهم قال لك 3 semaines، صافي déjà رحنا في une semaine تقريبا من اللي عيطت لهم، خلينا نقولوا 4 semaines حتى حنا نزيدو شوية من عندنا. حنا صبرنا بزاف والناس صبرات بزاف، معليش الا تزاد شهر ماشي مشكل. اش غيكون عندكم d'avantage؟ غيكون عندكم d'avantage انه les paiements غيبقاو يدوزو sans problème، ما تبقاوش معذبين نتوما مع 2Checkout وداك التبرزيت و Stripe الى اخره. Avec un statut auto-entrepreneur كيمكن لك تفتح un compte في Payzone ويمكن لك تكريي le dossier ديالك، d'accord، ويمكن لك دير constitution ديال ال dossier ديالك. Payzone ماشي Paystack، ماشي Paystack، Paystack هذيك راه ديال نيجيريا. Donc statut auto-entrepreneur، كتعرفوا مزيان بانه les payment gateway ما كيتعطاوش les particuliers. كتعطاوش les particuliers حيت c'est un statut à part، قضية فيها sécurité الى اخره، donc خاصك une société. هنا في المغرب يمكن لك تبدا الخدمة ديالك ب un statut ديال auto-entrepreneur. راه c'est un statut اللي كيمكن لك ديرو في 48 ساعه، يكون خرجات لك المسائل ديالك، عندك 2 jours، 3 jours غيكون عندك statut ديالك تقاد. عليكم السلام. C'est bon، في المغرب le statut auto-entrepreneur، هاد المسالة خصكم ضروري تمشيو ديروها من دابا وتبريباريو، لان كنقول لكم d'ici 3 semaines غيكون disponible Payzone في سميتو في Shopify. خصكم نتوما déjà تكونوا دفعتوا la demande ديالكم، كريتو le compte عند Payzone ودفعتوا ال dossier ديالكم لل CMI، Centre monétaire interbancaire، باش يدوزوا لكم l'accord، يعطوكم l'accord. Une fois la solution غادي تكون واجده، غادي تانتيغروها في ال site ديالكم. بطبيعة الحال Payzone ولا Maroc Telecommerce ولا راهم خدامين في المغرب، donc شنو تزاد؟ شنو هو الفرق؟ الفرق هو انه la plateforme غادي تانتيغرا في Shopify، هادشي اللي كاين. الا دخلتو تشريو من des sites sur internet غتلقاوهم يا اما كيدوزو على Maroc Telecommerce، يا اما كيدوزو على Payzone، يا اما كيدوزو على واحد الشركة اخرى ما بقيتش عاقل على السمية ديالها. كاين شي 3 ولا 4 sociétés اللي كيديروا دابا ال paiement. كاينه déjà موجودة هي في ال WooCommerce، d'accord؟ الا دخلت ل Payzone.ma وتمشي تشوف في ال site ديالهم غادي تلقى بانه elle est intégrable في ال WooCommerce، في PrestaShop، في Magento، d'accord؟ موجوده. دابا حنا كنتكلموا على Shopify بالنسبة للناس اللي مهلوكين في Shopify. اما في ال WooCommerce راه déjà كاينه، ولكن خاصك ضروري دير constitution de dossier، خاصك ضروري دوز un statut professionnel، يعني تمشي دير statut ديال auto-entrepreneur، la moindre des choses، sinon SARL ولا SNC ولا on s'en fout. Donc mais اقل حاجة تقدر ديرها هي auto-entrepreneur، يمكن لك تبدا بها، ما غاديش تحتاج منك des ressources ولا شي حاجه. Auto-entrepreneur، تمشي la banque ديالك، BMCE ولا La Poste، ولا تقول لهم voilà راني باغي ندير statut auto-entrepreneur، غيعطوك ال formulaire. Sinon غادي تدخلوا directement le site ae.gov.ma، auto-entrepreneur ae.gov.ma، وغادي تلقاو تما les données كاملين، حتى les formulaires تيليشارجيوهم. C'est bon، l'idée claire؟ اول حاجة كريو statut auto-entrepreneur. سالينا من statut auto-entrepreneur، تمشيو تسجلوا في le site payzone.ma، غيعطوكم des formulaires، غادي يعطوكم ال formulaire، d'accord؟ وغادي نصيفط لكم les données، دوك les formulaires. يمكن غادي ندير un post اللي راهم عندي في ال mail، غادي ندير un post في ال groupe الا ما نسيتش، وغادي نلوح تما les liens ديال les formulaires باش تيليشارجوهم كاملين، formulaire ديال l'inscription و formulaire باش تعمروا على جال CMI، Centre monétaire interbancaire، Centre marocain interbancaire. صافي، donc هادو مسائل اللي مهمه. Alors نجيو دابا les détails. Les détails هو انه كما قلت ماشي شي حاجة اللي جديده. Les sites marchands اللي كاينين actuellement في المغرب كيخدموا مع المغاربة كيستعملوا هاد les solutions. La solution كتامبوزا فيها des règles، هاد les règles كيامبوزيهم عليكم ال CMI. شنو هما؟ فاش غادي تدفع la demande ديالك سميتو ال CMI باش يفاليديو لك، غادي يكون عندك entre 10,000 درهم et 50,000 درهم de retenue، بحال كنقولوا une garantie ديال 10,000 درهم حتى ل 50,000 درهم، d'accord؟ من 10,000 درهم حتى ل 50,000 درهم على حسب النوع ديال ال site ديالك وعلى حسب شحال فيه ديال les produits والنوع ديال les produits. متفقين؟ هذه اول معلومه. هاد ال 10,000 درهم حتى ل 50,000 درهم ما كتخلصهاش في الاول. Donc l'information اللي تعطاتني انا من عند Payzone، وهما déjà خدامين في هذا الشيء هذا، كيبقاو يحيدوها لك من les ventes. فرضا انهم قال لك bon، بالنسبة le nombre de produits اللي كتبيع، النوع ديال les produits اللي كتبيع، غادي نبلوكيو لك 20,000 درهم. غتبدا تبيع تبيع، هما يبقاو يبلوكيو يبلوكيو، une fois يوصلوا ل 20,000 درهم، من بعد اي حاجة بعتها غيبقاو الفلوس ديالها يدوزو عندك في ال compte 48 heures، 48 ساعه، الفلوس غادي تكونفيرساو للدرهم ويدخلوا عندك. بطبيعة الحال غادي يرجعوا بالدرهم، لان حنا كنتعاملوا مع un gateway marocain، donc اللي عنده الفكرة ديال الدولار الى اخره ينساها، الفلوس غادي دير لهم conversion للدرهم. نظن بانه المشكل اللي كان عند الناس بزاف هو اصلا كيفاش دير تدخل الفلوس. ما بقاش واش غندخلها بالدرهم ولا بالفرنك ولا je sais pas، ما كناش ما قادرينش ندخلوا الفلوس اصلا. PayPal دابا ناضوا ليه الكرون ولا كيعذب في العباد. الناس كيهربوا لكم ملي كيجيو ال payment gateway، كيدخل كيشوف خال PayPal كيهرب لك. كيبان لك انت بانه السيد دخل وصل حتى la partie ديال الخلاص ومشى. Donc ما انت حاكم درهم، ما انت حاكم اورو، ما انت حاكم دولار، نادي دي حب الملوك. Au moins دابا غيكون عندك جوج ديال les solutions، PayPal disponible ومعاها ال paiement par carte bancaire. American Express ما مقبولاش، American Express ما مقبولاش، sinon Visa، Mastercard sans problème. صافي، قيدوا هاد les informations. American Express ما غاديش تكون مقبولة في هذاك ال payment gateway. كاين des exceptions، خصكم تتصلوا بهم وتشوفوا واش يقدروا يفوتوهم لكم ولا لا. كاين des exceptions، هما اللي عارفينهم، mais en général American Express ما تدوزش، كدوز Visa et Mastercard. Donc غيكون عندك formulaire باش الناس يخلصوا بال Visa وال Mastercard، وبطبيعة الحال يكون عندك ال PayPal. داك الوقت PayPal ما يبقاش يلعب عليك 10. ما بغيتش ديرو، حيدو، خلي غير، واخا هو normalement PayPal راه مطلوب، d'accord. سميتو payzone.ma، payzone.ma. راه ملي تدخلوا تلقاو بزاف ديال les sites اللي خدامين معاه. Donc هذيك la somme retenue ما متعلقاش بال Shopify. هذيك la somme retenue اللي كنتكلم عليها entre 10 10000 درهم حتى 50000 درهم، اي واحد بغى يدير un site marchand في المغرب، حتى الناس اللي دايرين les sites marchands في المغرب كيفرضوها عليهم. متفقين؟ Voilà، payzone.ma. اي واحد كيدير un site marchand في المغرب وكيبغي يدير ال méthode de paiement CMI، كي imposer عليه هاد القضية هادي ديال retenue ديال entre 10000 et 50000 درهم. الحقيقة هذه ما خصهاش تكون un blocage، لان الناس اللي déjà راهم خدامين وكيبيعوا وعندهم مشاكل مع ال PayPal وعندهم الناس اللي كيهربوا لهم، 10000 درهم ولا حتى 50000 درهم ماشي هي المشكل، لان نهار غتبغي تحبس هذيك l'activité، غتبغي تحبس هذاك ال site، automatiquement غادي تتصل بهم تقول لهم voilà، j'ai cessé l'activité، غيرجعوا لك فلوسك. Ce sont des retenues comme garantie، pas plus. يرجعوا لك فلوسك. متفقين؟ راكم تنوطيو، راكم تنوطيو. payzone.ma، دخلوا شوفوا، راه عندهم numéro التليفون. هزو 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 التليفون وعيطوا، ديروا لهم القوق، قول لهم الو، حنا باغيين Payzone، حنا باغيين payment gateway في Shopify، فين وصلتوا؟ فين وصلتوا؟ عيطوا لهم. من غادي يشوفوا واحد، جوج، ثلاثة، 10، 20 واحد كيعيط في النهار كيسول على ال payment، تقولوا voilà، راه وصلنا une information بلي راكم خدامين، فين وصلتوا؟ Accélérons un peu les choses. من غيشوفوا بانه كاين طلب بزاف، ils vont accélérer davantage. هما راهم خدامين، c'est bon، يعني كاين طلب على la solution. الكلام كامل اللي قلت غيمشي ضياع زعما. حتى الشركة ديال العشور عنده امكانيه. Oui، mais دابا بالنسبة للناس اللي يقدروا، عليكم السلام يوسف، الناس اللي يقدروا دابا، اللي ما يقدروش يمشيو غير ب auto-entrepreneur ويخدموا بها مزيان، يديروا بها العاقه على راي بعضهم، يديروا العاقه ومن بعد الا بغاو يدوزو يديروا organisation احسن، يدوزو ل SARL ولا علاش لا SA ان شاء الله، وتكون cotée في la bourse، ندخلو نبويكوتيو ونعطيوها الدق تما. PayPal عطاني ندير داكشي ديال الشركة و ديال الشركه على كل حال، وانا ما عنديش شركه، شنو هو الحل؟ وشكرا. الحل هو انك دير auto-entrepreneur، غتمشي للبنكه ديالك BMCE ولا ال BP ولا، قول لهم راني باغي ندير statut auto-entrepreneur، راه بحال شركة ولكن هي مقاول ذاتي، كتعطيك الحق انك دير الفاتورات، كتعطيك الحق انك تشري وتبيع، دير cachet، حق دير cachet. باش ديروا ال cachet، ملي غادي تسجلوا، ملي غادي يخرج لكم statut auto-entrepreneur، غادي تمشيو l'Office national de propriété، l'ONPIC، ONPIC، l'Office national de propriété intellectuelle، شي تخربيقه بحال هكا فيها C، ONPIC، ONPIC، d'accord. وغادي تمشيو تما تدفعوا ال dossier ديالكم باش تختاروا une nomination، بحال مثلا فرضا انت بغيت تسمي الشركة ديالك هذيك اللي درت لها statut entrepreneur، بغيت تسميها مثلا World Tech مثلا، je dis n'importe quoi. ONPIC، je crois normalement ON ولا لا لا، l'office marocain ياك، ماشي national، l'office marocain propriété intellectuelle. صحيح، بارك الله فيك. المكتب المغربي للحقوق الملكية الفكرية ولا شي لعبه بحال هكا، d'accord. Donc تمشيو وغادي تختاروا شي سميه للشركة ديالكم وتمنوا الله انها تكون disponible. المهم نتوما عطيو خمسة ديال السميات، غادي يشوفوا على حساب l'ordre، عطيو par ordre de priorité. دابا راه 230 درهم ولا شي لعبه بحال هكا، 230 درهم، وتختار سميه زينة للشركة ديالك وتمشي يعطوك سميتو ال certificat négatif كما كتسمى في هذه الحاله، يعني راهم موافقوا لك ال commercial، voilà، الله يرحم الوالدين، يعني راهم موافقوا لك على هذيك السميه، وغادي يمكن لك دير cachet، تخرج un cachet بالسميه ديال الشركة اللي سميتها انت، وتبقى تكاشي بها les factures ديالك ولا تكاشي بها دير بها les autographes. Donc غيولي عندكم un statut. ها هو ايوب راه عطاكم l'information، onpic.org.ma. يلا دخلوا دخلوا تشوفوا. وشنو باقي لكم؟ عرفتوا شنو باقي لكم؟ راكم عارفين شنو باقي لكم ما يدار دابا؟ يلا جمعوا الجلسه، الله يعاونكم. ساليتوا الاسئلة ديالكم ياك؟ دابا راه 230 درهم، الله يعلم الا 230 درهم. ايوب ياك 230 درهم؟ معليش واخا ما سمعتش من الاول، عاود ال live من الاول. 250، d'accord، 250 درهم، واخا. الله يجازيك بخير اخويا، بارك الله فيك، بوركت يا اخ العرب. صافي الشباب، نوطيتو كلشي؟ Bon، حتى اللي ما نوطاش يعاود يتفرج ال live، واخا راه طويل، يعاود يتفرج ال live ويحاول ينوطي. وبغيتكم، شنو غادي ديروا غدا؟ وعليكم السلام ورحمة الله السي اسماعيل، مرحبا. شنو غادي ديروا غدا؟ نديروا مراجعه. شنو غاديروا غدا؟ 230 درهم، داكشي اللي قلت. شنو غديروا غدا؟ جاوبوني قبل ما نقطع، شنو غديروا غدا؟ شنو هي اول حاجه؟ خاصك تشوفني الا استشاره 300 درهم، الا بغيت تشوفني باش تقهوى معايا 400 درهم. دير صافي نعيطو ل Payzone، d'accord. يسرى هذيك راه شاده، انت راكي مراجعه مزيان. En général الدريات، وسمحوا لي على كلمة الدريات، كيكونوا مراجعين مزيان، اصلا هما اللي كينجحوا ديما في القراية حيت كيراجعوا مزيان، كيعرفوا يسمعوا ويراجعوا. Donc يسرى غادي تعيط ل Payzone. والدينا والديكم اخويا، ما عندكش شركه؟ ممكن نصيفط لهم message و email نقول لهم راه ما عنديش. خويا من الاحسن دير auto-entrepreneur انوار، صافي، من الاحسن دير auto-entrepreneur، راه 3 ايام 4 ايام غتكون خرجات لك المسائل. غير شنو هو، زرب غدا الصباح، سير غدا الصباح عليهم. داك الوقت ملي تعطي سميتو ال PayPal اللي justifie بانه عندك un statut auto-entrepreneur، غيميكو عليك، يخلوك تخدم شويه. بارك الله فيك خويا ايوب. هو ما تنساش الا دوز الوجده بحال قبيلة عيط لي، ماشي تعيط لي حتى تكون، عيط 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 نديرو شي قهوه. انت ما نحسبش عليك 400 درهم، كنحسب باغي على يوسف. Donc تعيطوا ل Payzone. الله يرضي عليكم خويا، كيفاش غادي نخلصوا الضريبه؟ اش من ضريبة اللي غتخلص عاود؟ انت مالك يا رياض؟ العم، الناس كيقلبوا على خزيت. دابا حنا كنهضروا على حاجة اللي تفرح وانت كتهضر على الضريبه. الضريبة في l'auto-entrepreneur، انت كتمشي déclarer، انت كديكلاريها شحال بعت، داكشي اللي بغيت، انت déclarer داكشي اللي بغيت. سير قول لهم voilà، انا هاد العام هذا راني خدمت الحمد لله، بعت 10 المليون. غيقولوا لك خلص 1% ديال ديك 10 المليون. شحال هي؟ 100,000 درهم، 1% ديالها هي 1000 درهم. غتخلص 1000 درهم ديال les impôts وكتسمى بانك مواطن صالح. ركز على هذيك مواطن صالح، خصكم تكونوا مواطنين صالحين. وبالنسبة ل l'OMPIC غتمشيو لغرفة التجاره، صافي. بالنسبة ل l'OMPIC، ملي غتبغيو ديروا السمية ديال الشركة ديالكم من بعد ما يخرج لكم statut auto-entrepreneur، كتمشيو للغرفة التجاريه، لغرفة التجارة والصناعه. غنفطروا وبدر غادي يفطر ان شاء الله، الله يقبل. حتى انت غادي تفطر محمد سامر، الله يعطيك الرضا. Call them، نبرزطو Payzone، نعيطو Payzone. حسن جدا، حسن جدا. وراني داير معاك الثمن 300 درهم الا بغيت استشاره، 400 درهم الا بغيت قهوه. شنو بغيت نزيد نقص لك؟ الا درتها غير في الدولار راه خاسر انا معاك في l'affaire. نتصلوا Payzone، نتصلوا Payzone، غنصونيو. Voilà voilà، صافي، الله يرضي عليكم، صافي، c'est bon، bravo عليكم. غادي نتصلوا، غادي نصلوا الفجر. غادي تصلي الفجر، الله يقبل. Donc غادي تنوض بكري. No tracking، سعداتكم. Oui، jusqu'à présent باقي ما كانش tracking. راني كنقول هاد الناس سيروا خدموا وما باقيين يقولوا لك الضرائب وغادي يهبطوا علينا وغادي كذا. كاين والو حاليا. Les impôts داروا le statut auto-entrepreneur باش يشجعوا الشباب يبداو يخدموا في l'entrepreneuriat. علاش؟ غادي تبدا ب auto-entrepreneur، ما تخيلش راسك كتبقى فيها دائما، كونوا على يقين. Une fois تبدا auto-entrepreneur وتبدا تعطيك الفلوس، انت بدات كتحتاج بانه غادي توعى بانه عندك احتياجات اخرى اللي l'auto-entrepreneur ما كيوفرها لكش، d'accord؟ وبما انك دخلت العالم ديال المشاريع، automatiquement غادي تولي تفكر انك دير SARL مثلا ولا، وهذاك الشيء اللي راه باغي الدوله. Donc هاد le statut auto-entrepreneur راه ما ديورش عشوائي، مديور الناس اللي ما عندهمش الامكانيات باش يفتحوا شركة براس مال ديال 10,000 درهم كراس مال اولي الى اخره. دابا ما كاينش un capital. سير اخويا حل statut auto-entrepreneur وكتقول لك الشركة غير خدم، حنا غير خدم، بغيناك غير تخدم. وشنو هي 1% من ال chiffre d'affaires ابن عمي؟ دير انت 100 مليون، شحال تعطيهم في 1%؟ 10، تعطيهم مليون في 100 مليون وتسمى مواطن صالح. وناري شحال زينة ديك مواطن صالح، واو. Bien sûr visa وعندك امكانيات، d'accord. بالنسبة لسي ايوب حماس، هذا اللي راه كاتب واحد الجملة هنا، قال لكم demain je partage معكم toutes les informations à propos d'auto-entrepreneur، y compris les procédures d'inscription et déclaration، pas la peine de solliciter les services d'un comptable ou d'un courtier. سالينا. هذا السيد هذا غدا يعطيكم les informations كاملين غدا. ايوب، كتبها في ال groupe، كتبها في هذا ال groupe هذا، اجي تفهم Shopify. الا كان عندك شوية الوقت كتب لهم la procédure، la méthode باش يفهموا، حيت هو السي ايوب عنده علاقة مباشرة مع هادو statut هذا، راه عارفوا شنو هو. انا ما بغيتش نفضحو ولكن هو راه فضح راسو. شحال من باش شنو هذيك؟ شحال من مالين باش تصح تاش؟ سخفتني. عاود عاود كتب ديك الجملة بالعربيه. Paiement online، كلشي sous contrôle. واخا les banques باقي ما كيديكلاريوش، وخا كيديكلاريو راه les impôts راه عاد ميكين على الناس. بالنسبة le statut auto-entrepreneur غادي يعطيك la possibilité انك تخدم، وبداو تخدموا. الا كنتو كتجيبوا 100 مليون، علاش ما ديروش SARL؟ دخلنا عليكم بالله، الا كنت كدير 100 مليون، علاش ما ديرش SARL ولا 200 مليون؟ شنو غيمنعك؟ يلا خليتكم على خير، خلوني نمشي نتعشى، انا العشاء برد وانا راني جالس كنحاجي فيكم، نتوما كاع جالسين كتقصيو. يلا الشباب، تصبحوا على خير، الله يعاونكم.